الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنحاول نبدا لكم من الوسط ولا من الاخر باش تفهموني، باش كاع ما نطول عليكم. عاد نبدا لكم من الاول. الاخوان، تخيل معايا وحده كمثال، وحده ومرة بزاف، وحده تمثل الوزارة وكتكلم معاك بالفرنسيه، يعني وحده مسؤولة في وزارة التجارة والصناعة كتكلم معاك بالفرنسيه، كتكلم مع مواطن مغربي ماشي فرنسي. واش انا فرانسوا؟ واش انا جاك باش تتكلمي معايا بالفرنسيه؟ واش انا يعني ملزوم عليا تكون تكلم انا بالفرنسيه ونفهم جميع المصطلحات ديالها بحال الفرنسيين؟ هادشي اللي بغيت نفهم. راه ماشي كتكلم الفرنسية انت راك واعر، لا، راه انت اللي فيك مشكل، انت اللي ما قدرتيش انك تكون معنا بالهوية المغربية، على الاقل هو بالدارجة، ما نقولش الامازيغية، دوي غير بالدارجة اللي متفقين عليها جميع المغاربة. تخيل معايا وحده قلت ليها في الواتساب، حيت هما فاش كتدفع لهم الملف باش تطلب الرخصة كتحط لهم النمرة ديالك، كتطلع لها هي ال dossier، كتعاود تتصل بك بالهاتف، ياك كتهضر معاك بالفرنسيه وما كنفهم والو. je parle، انا فرنسي كنفهم فيها غير je ne parle pas français. باش كتسلكني جاني دي شي واحد نقول ليه راه شوف، راه عيب كبير انك ما تكونش تهضر باللغات، ولكن العيب الاكبر انك تهضر باللغة اجنبية مع مغربي بحالك بحالو، وخاصة تمثل الدولة. مفهوم؟ راه الدولة حاطه مسؤولين هما السبب في التفقير ديال الشعب، هما السبب في الزلط والمجاعه والذل والمهانة والعطش واي حاجة سلبية كتوقع على الشعب المغربي بسبب هذوك المسؤولين اللي كاينين في الوزارات. دابا تخيل معايا، واش واحد ما كيعرفش الفرنسية ما يقدرش يدير شركة؟ صافي خاص يبقى فقير الى الابد، ما يخلصش هو تا هو الضريبة الى الابد. يعني هما سبب التفقير ديال الشعب وسبب الفقر ديال الدولة، لانه بزاف ديال الناس ما قدروش يديروا شركات بسبب انه كلشي بالفرنسيه تقريبا. حنا اللي كنقولوا عندنا هوية وعندنا القفطان وعندنا الزليج وعندنا كذا وعندنا كذا وما عندكش لغة. حنا عندنا لغة ولكن شي وحدين ما عندهمش لغة. واش كتعتقد ان الفرنسية كتعطيك تميز؟ راه جده كتهضر بالدارجة، جده جده، راه ماشي شي حاجة، يعني الفرنسي كيهضر غير باللغة ديالو. علاش انا نعطي لواحد واحد كنقول لها غنقولها انا بالفرنسي، لانكم نتوما دخلتوا لي الفرنسية في راسنا. انا كنحاول ما امكن نطردها من راسي. تتعطيو واحد l'avantage للفرنسي. شنو هي avantage بالدارجة؟ يلا قلب لي عليها. avantage يعني واحد التميز، واحد الاسبقيه للفرنسي انه كيهضر باللغة ديالو. لا حول ولا قوة الا بالله. اخوان، انا قسما بالله فاش هضرت معاهم في الوزارة وخرجت بديت كنبكي وكنفكر ننتحر، ولكن لما نخلي امي اللي مريضه وخاصها الدواء، وخويا تا هو مسكين كبير وما عنده لا خدمة لا ما كنا نخدمو معايا، والله الا بديت كنبكي وريحت في الكرسي ورا الوزارة كنبكي وربي اللي عالم بيا، وكنحس بالضيم وكتهضر معايا بالنفاخه بحال غتصدق عليا. مشيت هضرت معاها في الواتساب في نفس النمرة اللي عيطت ليا، ياك قلت لها الله يرحم الوالدين حفيظة، تندي معاها وكنقول لها المشاكل ديال عائلتي باش غير تعطف علينا وتدوي معانا لالا بالدارجة. والله ما جاوبتني في الواتساب، عيطت لها وما جاوبتنيش حتى مكالمة. الغد ليه جاوبتني وكتهضر معايا بالتنفاخ ونفس الشيء كتهضر معايا بالفرنسيه. يلا انا قلت لها في الواتساب هاتي راه كنحشم ما نقولش لك راني ما فهمتش شي حاجة، قولي لي كلشي داكشي شنو خاصني نجيب، شنو نجيب بكلشي في الواتساب. اللي ما فهمتش شي حاجة غنعاود نقولها، ولا ما فهمتش كاع غنمشي لواحد كيفهم افضل مني. والو ما جاوبتنيش في الواتساب، انا غنوريكم ما جاوبتنيش. يلا عطونا حلول الاخوان، شنو ننتحروا؟ قسما بالله الا بعض المرات كيمشي لي تانيب الضمير، يا ربي تسمح ليا كون ننتحر، ولكن تبقى لي امي ما نقدرش نمشي ونخليها، حيت انا ما تبغينيش خاطري واحد من العائلة ينتحر ونبقى نقول ليه وكنا قال لي مسكين شنو خاصو نبيع عليه، عيني نبيعها عليه. ما كتجيكش، ما بغيتش نحرق عائلتي، ما بغيتش. اخوان راه الفرنسية كتعطل التنمية في المغرب، راه الفرنسية ماشي انجاز. وكنقولها ونعاودها، راه مزيان تهضر باللغات الفرنسية والانجليزية والالمانيه الاسبانية الى اخره والصينيه، ولكن راه عيب كبير انك تكون تهضر مع ولد بلادك، وعيب اكبر كون تمثل الدولة وتهضر بالفرنسيه. الدولة المغربية اللي كنقولوا عندها عمق تاريخي كدوي بلغه اجنبية لدولة اصغر منك في كل شيء، ها دوي باللغة ديالها باش تبان واعر. الدل، قمة ديال الدل وقمة ديال المهانه، تهضر باللغة ديال وحده دولة اللي قسمت ارضنا، كانت عندنا 4 المليون تقريبا كيلومتر، ولات عندنا دابا اقل من مليون كيلومتر. دولة اللي باقا كتحفر ليك. وراه الدولة المغربية هي اللي جيبت دل المغاربة. جميع الدول تقريبا اللي ناجحة في حياتهم فارضين على التاشيره. علاش؟ لانكم نتوما كتهضروا بالفرنسيه والمغاربة كيخافوا انهم يمشيو لشي بلاصة كيهضروا بها الناس بالفرنسيه، لانك بغيتي تمشي تقضي شي مصلحة خاصك اسيدي بالفرنسيه. غير الشركة كتعيط لك وبداك اولا يستقبلك bonjour، bonjour. واحدة غادي تشري مع السلعة بالملايين وتقول لك bonjour. علاش مالكم؟ واش كتخدموا مع فرنسيين ولا معاهم؟ كون كنتو تقولوا انجليزية والله حتى على الاقل نحترمكم، نقولوا انجليزية فارضه راسها، فارضه راسها. ها فين غادي بهادشي؟ فين غاديين بهادشي؟ انا شنو نقول لكم، انه كتجيكم فضول. انا سيدي بغيت ندير تجارة في الايطانول ياك، ولقينا صعوبات ديال الدنيا والدين، قلنا اجي نديرو البارافين. شوية تا هو البارافين تا هو راه خاصك تكون عندك تبيعو غير الناس اللي غيصنعوا به، ما عندكش حق تبيعو الناس اللي غيبيعوه، وما عنديش انا الحق نشري لانني في الشركة ديالي اللي ماشي شركة، لان ما كندخل والو، ما كنخسر راس مال. دخلت فيه راس مال غنزيد شهرين، عم الله شغيكون المصير ديالي الله اعلم. قال لك اسيدي ما يبيعوش لك شي شركات لانك انت يا تاجر، انا خاصنا حنا نبيعو غير واحد غيستعملو، ياك اخر حتى غيستعملو، حتى انا نبيعو لواحد غيستعملو، ولا نبيعو لواحد غيبيعو لواحد غيستعملو، ياك اخر حتى غيستعملو. نتوما شات الحماق ديال والو. وشنو نبيعو حنا؟ البزاق، البزاق ما كيتباعش، تا هو نجيو نبيعو البزاق. مالكم بغيت تفقروا المغاربة؟ مالكم؟ قسموا شوية الثروة، قسموا شوية. الا كانت واحد 100 مليار ما يبقاش داخلين فيها غير 20 واحد، الا دخلوا فيها 1000 واحد كلشي يتغنى. علاش؟ وهذاك 100 مليار غياخذها 1000 واحد ولا 2000، غيديروا لاباس، غيديروا افكار اخرى وغيديروا مشاريع اخرى وهي غادا. علاش كتعطيو غير العائلات معينة؟ علاش؟ ومحمد السادس راه هكا باش كنوليو اعداء الوطن. دابا تخيل انا قلبي محروق، تخيل تجي شي دولة تقول لي اجي سب المغرب ونعطيو، راه غنكون ضعيف هذيك الساعة انا، واخا ما باغيش وكنموت على بلادي وبمعنى الكلمة نحارب من اجلها، ولكن كنشوف امي مريضه راه ساهل انني تستقطبني دولة، راه ساهل نضرب في المغرب، وكاين حاجة ما نقدرش غير كنقول لك لانه اضعف مني شي واحد نفسيا راه غيديرها. راه وليت انا كنعذر واحد كيسب المغرب هو مغربي، والله الا وليت كنعذرو. بحال مثلا لامين جماعة انا شحال سبيت فيه في الاول، ولكن فاش كتمشي تشوف كتلقى راه بحال كيحاول ما امكن يرد الاعتبار لنفسه، كيبغي يقول واه دابا المغرب احتاجني، لا تنقول لك لا ماشي لا لا، فهمتي؟ احتاجتي ولدي انا لا. هكا بنادم كيولي منتقم من هاد الارض اللي ما دارت ليه والو، حيت المسؤولين فيها شميت وحاشا البعض اللي كيبغيو يديروا خدمتهم. ووحده كتلف حياة امها كنتلف فيها بحال المدلول، بحال كتصدق عليا، شرحي ليا بالدارجة وما كدويش معايا بالدارجة. يلا لاش محطوطة تما سيري تخراي لداركم. هاو شنو نديرو حنا؟ هاو لا هو اخر تا وحده هي جاء زائر الفرنسية ولا تي كتبغي تفرط التاشيره. اش غنديرو هاد اصل امك باش يجي شي كيدار منهم يقول لك واه شاهد وشاهده من اهل العالم المغربي وعاني. شوف الشعب المغربي، شوف انا والله حتى كنعاني بصح، والله حتى كنعاني وكنفكر في الانتحار ونحرق راسي ونشرب شي دواء ولا شي، نتمنى يا ربي نوض وما نلقاش راسي. ولكن راه ما كنتمناش نكون جزائري، راه ما كنتمناش. راه الا بغيتي تصبرني قول لي احمد الله ما عايش في الجزائر، ماشي ما تجيش انت. زعما راني كنضرب في المغرب ولا كنسب راني انت افضل، لا، انا نقدر نقول سويسرا افضل، المانيا افضل، السويد افضل، النرويج افضل، ماشي بلادك. على الاقل يجي الشماته مسؤول مغربي يقدر يبرر لينا حنا ما عندنا لا غاز لا نفط، اسمح يقدر يبرر واخا ماشي مبرر. انت شنو غيبرر هذاك النظام الصهيوني اللي عندك؟ لهذا ما نبقاش ندير الفيديوهات انايا، انا مني لبلادي. تلها في راسك وقول المشاكل ديال بلادك باش تزيد القدام. انا كنقول المشاكل ديال بلادي باش نزيد القدام، اما السكات والحشمه غتخليك اللور اللور. هذيك النفس خليها عندك، ما تجيش تبقى تبان انك الضعف ديالك وديك القهره ديالك تبغي تبين العكس ديالها عندي انا، فهمتيني؟ راه كنعاني، انا كنقول لك كنعاني مع المسؤولين، مع التعامل ديال المسؤولين، ولكن ما كيعنيش انني باغي نكون بلادك ولا انا كاع نقدر نحترم الشعب الليبي والدولة الليبية هذيك محتفظة بواحد ما كيهضروش لغة اجنبية وفيها فرص الشعب، فيها فرص شغل، لانهم شعب قليل وعندهم ثروات، هذا كنحترمهم. اما باقي الدول لا اله الا الله، هذا ما كان. انا كنت نتمنى والله كل ما كانش الوالدة غيتحرك قلبها وداك الشيء، والله تنموت بالله، والله تنموت بالله. ما كنبغيش نتشكى لكم، غنخوي قلبي انا، اقسم لكم بالله. عيت. شكون سبابي؟ المسؤول المغربي باش كيتكلم معايا بالفرنسيه. لا حول ولا قوة الا بالله. تخيل معايا واحد كيحشم اكثر مني، واش غيمشي للوزارة؟ ما يقدرش. انا في الاول كنت كندخل بحال ما غندخل، ماشي فين غندخل، تا شوية تطلقت، دخلت تماك المرة الاولى المرة الثانية، شوية بديت كنطلق، بديت عاد نهضر وكتهضر معايا تنفخر، نسمعكم الكلام ديالها راه تقول بحال باغا تضربني، بحال باغا تضربني. وفاش نقول نبغي نحاول نقول شحال ما فهمتش، وشوف بحال هكا، وشوف، تتنفخ وترفع صوتها وتضرب الزربه بحال محافظينها، بحال هي زايدة في السرعة. شوف وتي كون دوي بالفرنسي ودوي غير ثقيلة ما غاديش نفهمك، تي كدوي بالفرنسيه وبالزربه تتزغرت. شكون اللي فيه la faute؟ ها هي la faute. شنو اللي فيه la faute؟ راه فرنسي نتوما دخلتوها لينا. شكون اللي فيه الغلط، انا ولا نتوما؟ يلا شكون؟ انا مغربي، انا مغربي ماشي فرنسي. انا جاي الوزارة في المغربية ماشي فرنسية. انا جاي عند مسؤول مغربي ماشي عند فرنسي. كون بغينا حنا اللغة الاجنبية في بلادنا كون راه مشيت عند الناس نخدم عندهم، وراه ما كنرضاش نخدم عند اجنبي، ما نرضاش. راه جاياني فرصة نمشي للخارج وما نرضاش نمشي للخارج نخدم. انا كندير العين اصطناعيه 16 عام وانا خدام مختبر، ما جمعت حتى درهم، بالعكس انا عليا كريدي ودابا كاري dépôt وكنخلص خرا، كنخلص الكرا وما كنستافد والو. ودابا بقات لي شهرين الشركة غتعلن الافلاس ديالها. ما شنو ما كندخل والو، اش غنبقى ندير؟ نمشي شركة، اش غندير في الاصل؟ ما السمية عندي شركة وما كندخل والو، ما خلوكش تبيع والو. عندك يحصلك الايثانول تمشي للحبس، البارافين تبيعو ثاني بلا رخصه تمشي للحبس. ما عطاتونا رخصه ما خرجنا نخدمو. اش غندير؟ اش غندير؟ واش اخر ايام نمشي للحبس حيت باغي ناكل طرف خبز؟ اش غندير انا؟ اش غندير كاع؟ انا ما كنعرفش التقوليب، انا الناس كتبيع في النوار ما كنعرفش داكشي. انا باغي شي حاجة اللي قانونية نبيعها ونكون مرتاح. اش من حقيش ندير لاباس؟ راه حتى كندوز حتى من الانفا وكنشوف تبارك الله المغاربة، والله الا كنفرح للمغاربة ساكنين لامبورغيني والفيراري والبورش واخر شيء كاين تماك تقريبا هو الرونج، كنفرح. وقينا حنا واحد الباب من نديرو هادشي وما كنخليوكش، ما كيعطيوكش الرخص. العراقيل من الاول في طريقه الكلام يخلعوك، يخلعوك. حتى اللي ما كيعرفش الفرنسي شنو يديرو؟ شوف انا غنحاول غندير واقيلا شي استجواب مع المغاربة ونشوفوا شحال واحد كيدوي الفرنسية. غتلقى واحد 85% كيهضرش الفرنسية، وتخيل 85% غتلقى منهم واحد 70% دايرين الشركات. علاش؟ بسبب الفرنسية. الاخرين يديروا شركات وقف معاهم شي حد ولا ولدهم ولا شي حاجة بحال هكا. جبا تعيط شي واحد bonjour، شحال الثمن؟ je hors taxe لا TTC 60 francs TTC. علاش؟ ها؟ علاش؟ وعلاش؟ عاش ليبيا والله يعز الشعب الليبي، تحياتي لكم الشعب الليبي. كيهضروش بلغه اجنبيه، ورغم ان العربية ماشي ديالهم، ولكن كيهضروا بواحد اللغة ديال القران، فهمتي؟ لغة عربية حتى ولو درجه ليبي، المهم كتفهمها. المهم لغة الاستعمار ما عندهمش، لغة المحتل ما عندهمش. اما شمال افريقيا كلها تنظن حتى الموريتانيا، ولكن الموريتانيا اصلا مغربي ماشي مشكل. راه كاين شي مناطق في المغرب تبارك الله عليهم ما كيهضروش فرنسيه، كاين مناطق في المغرب. كاين عندنا هاد الوسط ديال الرباط وديال الدار البيضاء قنيطره، شبعان المركبات نقص، يحاولوا يخبيو بيك الفرنسيه. لا حول ولا قوه. شي واحد يجي فيك غطاء تا هو pardon، اقول اسمح لي، اش من pardon؟ اسمح لي لا pardon، pardon pardon ماشي ديالك، لا pardon ديال الفرنسيين. اللي كتسب الناس ما تلبسوش لباسنا، شتي هذيك اللغة ماشي ديالك. ها اللي كيبقى تسابوا نتوما الجزائريين، تقول ما تلبسوش القفطان ديالنا والجلابه ديالنا. انت اش كتهضر باللغة ديال واحد اخر؟ pardon، pardon ماشي ديالك، وميرسي ماشي ديالك، مفهوم؟ تقدر تهضري مع فرنسي ولا فرنسية ماشي مشكل، تبان انت متوفقه كتهضري باللغة ديالو معاه، اولا في شي مجمع كاع كنتي تزعطيه ما كيقولوا ليها هضر معاه ب l'anglais. يا هذا ما كان. انا راه من الناس اللي كندافع على المغرب، وربما فيديوهاتي كتعرفوها، وناوي قلت ان شاء الله سهل يلاه يكون عندي الوقت غنبقى انا تنوعي حتى في الكراغله باش ما يبقاوش يسبونا، وبزاف الحوايج باغي نديرهم، ولكن انا خايف بزاف الحوايج، يا ننتحر، خايف يا انني نمشي للحبس، نولي شي نهار كنبيع شي حاجة في ال noir، وانا ما بغيتش نخدم في ال noir، وما بغيتش الحبس اخويا. انا ما باغي، انا تتخيل معايا نمشي للحبس، وتا انا هنا مخنوق، وتا انا هنا مخنوق، هنا وهنا مخنوق، تمشي للحبس انا واش تابيل؟ علاش؟ حيت باغي ناكل، باغي نشري امي الدواء، باغي نعيش انا نتزوج، عندي زبالة ديال الاعوام باقي ما تزوجتش. استغفر الله العظيم، لا حول. الله يعز المغاربة، والله ينصركم المغاربة، والله يفرج عليكم. راه كنعانيو، وراه ما يحسبك غير اللي مضروبة فيه. وتانا طرات لي واحد الخطرة باش نختم معاكم، انا كنت كندير حتى العطور المركبة، كندير العطور ياك، قلت اجي نشوف النساكن المغاربة اللي ما خدامينش فيهم، الكارديانات اللي كيسبوا فيهم المغاربة، كيتنمروا عليهم باردين الكتاب، اجي نعطيهم واحد المعطى ديال السيارات والعطور يمشيو يبيعوا، ما يخلصونيش تيبيعوا. ايوا حتى المغاربة الحنان مشاو ضربوا لي فلوسي ورجعوني للصفر. ايوا والله درت هاد الخير، تنتمنى حتى لا مشيت عند الله سبحانه وتعالى ما يبقاش هادشي، يبقى الفيديو ديالي رسالة وندي فيه الاجر عند الله. والله ما عرفتش، والله ما عرفت، انا ما قدرتش نعيش، والله ما قدرتش، ما نقدرش. انا غير الوالدة انا استقلت من الخدمة وما نقدرش نقولها ليها، تتخيل تقول ما خرجت من الخدمة، يلاه انت عارف عقلية الوالدين، انا كنقول صافي غنبدا نبيع ونشري صافي، حتى قلت لها جات مع باينة الفلوس داخله. ودابا تخيل معايا راس المال من هنا شهر شهرين غيبقى ما يمشي راس المال وما يكونش عندك مدخول. دابا المشكل تقدر تخدم في ال noir وما كيبغيوش يبيعوا لك الشركات، تا هما كيخافوا، لا ما نبيعش لك. ايوا واش غندير؟ واش انا اش باغي ندير؟ انا باغي نبيع حتى انا، الواحد غيستهلكو، عارف غنلمن غنبيع. مثلا بعد الايطال غنمشي بيه لواحد كيدير بيه العطور، واحد كيدير بيه واحد المسائل بارافين، واحد كيدير بيه المسائل اللي هو الاخر غنبيع ليه، ولا غنبيع لشي واحد انا عارفو تا هو كيبيع لواحد غيستعملو، يقول لي الرخصة مزيان. وراه ال pharmaciens كيبيعوا بلا رخصه وقيله، وبزاف كيبيعوا ال parapharmacie. علاش تجيو عندي حتى انايا؟ انا باقي ما جاوش عندي حتى ما بديتش كنبيعو وخايف نبيعو، وعطيونا الرخصة باش نبيعو اخوتي. انا وباغي نبيع عباد الله، وباغي نبيع. لا لا لا.